السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع المتتبعين ديالي. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بألف خير وبصحة جيدة إن شاء الله. وكنبغي قبل كل شيء نشكر جميع الناس اللي كيتابعوني في القناة ديالي والمشتركين ديالي. نتمنى منكم الدعم باش نزيد نعطيكم حويجات زوينين وداكشي اللي كطلبوا مني ان شاء الله تحطوه لي في التعليقات باش نحاول نديروا لكم في فيديوهات جايه ان شاء الله. نبغي نحيي كاع الناس اللي شجعوني واللي دعموا القناه ديالي واللي اشتركوا معايا. واليوم بغيت ندير لكم واحد الدرس كيفاش نقراو الحروف باللغه الفرنسيه وكيفاش نطقوا كل حرف وكيفاش نطقوا لي كونسون ولي فوايل ان شاء الله. ودابا نبداو ان شاء الله على بركه الله. نبداو ب لي كونسون، كيفاش نقراو لي كونسون ولي فوايل. عندنا كما كنعرفوا عندنا 20 كونسون. كنعرفوا عندنا 20 كونسون. عندنا لا لتر بي، لا لتر سي، لا لتر دي، لا لتر اف، لا لتر جي، لا لتر اش، لا لتر جي، لا لتر كا، لا لتر ال، ام، ان، بي، كيو، ار، S, T, V, W, X, Z. ولي فوايل عندنا 6. لي فوايل لي كونسون هما دوك الحروف اللي كيبقاو ثابتين، ولي فوايل هما الشكل بحال الشكل في اللغه العربيه. في اللغه العربيه كنديروا حركات، كنديروا فتحه، كسره، ضمه. واللغه الفرنسيه كنزيدوا على الكونسون كنزيدوا عليه فوايل باش كيعطينا واحد السيلاب. كنطقوا بحال كنطق حرف مشكول بواحد الفوايل، بحال مثلا ا كتعطينا بحال الفتحه في الفرنسيه، او او بحال الضمه، و اي بحال الكسره. وعندنا يو وعندنا ايغريك كيكون سومي كونسون. مره كتقرا كونسون مره كتقرا فوايل. لي كونسون بحال كما قلنا لي كونسون مع الفوايل. باغ اكزومبل عندنا بي افيك ا ايتيغال با، كتعطينا با. بي افيك اي بي افيك او بو. بي افيك او بو. واي حرف بحال الا خدينا جي مع ا جا، جي avec E, je. G avec I, J. J avec O, jo. M, A, ma. M, O, mo. M, E, me. M, I, mi. بحال هكا. ملي كنزيدو ا بحال زدنا الفتحه، ملي كنزيدو اي بحال زدنا الكسره، ملي كنزيدو او بحال زدنا ضمه. دابا ننتقلوا المد او. كيدير لينا الحركه ديال المد، بحال ملي كيكون عندنا او افيك او كتعطينا او. ملي كنزيدو او على شي كونسون كيعطينا بحال باغ اكزومبل عندنا ام مع او كتعطينا مو. او مع او كتعطينا او. لو بلو. او مع اي كيعطينا وا. او افيك اي وا. ام افيك وا وا. كنسكنوا الحرف اللي قبل من لا لتر وا. وا.
م و كيتنطق م و. U avec I كيعطينا وي وي. ل وي ل وي. كنسكنو كي بحال و، كنسكنو الحرف اللي كيسبقو كنقولو ل وي. ا avec اي كتعطينا اي. ميزون ميزون هي الدار والمنزل. ميزون. و او مع اي كيعطينا اي. نيج نيج. ومني كتكون مني داك اي مني كتكون تابعه ان كيعطينا ان. سانتور سانتور هو داك السمطه باش كنتحزمو الحزام. سانتور. عندنا سي او اي ان عطاتنا سان. سانتور سانتور. دابا ننتقلوا لا لتر اي. دوك الحروف اللي كيعطونا لا لتر اي. او ار او زد او تي او اكسون كيعطونا اي. ديجوني ديجوني هو الغداء. لو ني ان avec او زد كتعطينا ني هو النف ديالنا. بولي بولي او تي كتعطينا اي. بولي بولي هي ديك الدجاجه الصغيره. بولي. كافي كافي هي القهوه. كافي. او ار او زد او تي او اكسون كيعطونا اي. كيعطوا لينا اي كيتنطقوا اي. نعاودو. ديجوني ني بولي كافي. او ان او ام. دابا ننتقلوا ل او ان او ام ا ان ا ام او ان او ام كيعطونا لا لتر اون. لا لتر اون. بحال عندنا بوندون بوندون هي أثناء. سبتمبر سبتمبر. هنا فاش تيكون عندنا بي تابع اون ملي تتكون عندنا او ام ولا ا ام وكيتبعها لا لتر بي ولا لا لتر بي ولا لا لتر ام ملي كيكون كنطقوها امب. سبتمبر خاصنا نديرو او ام ولا ا ام على حساب كيفاش كتكتب. الا كانت عندنا الا كانت تابعه لا لتر اون الا كانت تابعها بي ولا ام ولا بي ام بي كتنطق كتكتب قبل منها او ام ولا ا ام ولا او ام. ما كنكتبوهاش بان كنكتبوها بام. هذيك اون كتكتب بام. الا كانوا هاد ثلاثه الحروف الا كانوا تابعينها بي ولا ام ولا بي. جانفيي هي يناير شهر واحد. جانفيي. جامب هي هنا كتبناها ا ام حيت كاينه بي حيت تابعاها بي. كون كان تابعها شي حرف اخر من غير بي ولا ام ولا بي غنكتبوها بان. ولكن مني كيتبعها بي ولا ام ولا بي كنكتبوها بام. بونطالون هو السروال. بونطالون. امبغ هو الدل. امبغ.
دابا غادي ننتقلوا لا لتر اش. لا لتر اش غالبا لا لتر اش ما كيتنطقش الا كانت سابقاه لا لتر سي، كما غادي نشوفوا. ام ما كنقولوش هم، كنطقوها ام. ديما كيكون لا لتر ميت. ام. استواغ. ولكن ملي كيكون سابقو لا لتر سي كيتنطق ش. بلانش. هي بيضاء. بلانش. دابا غادي ننتقلوا لا لتر سي. لا لتر سي ملي تيكون عندنا مع اي ومع او ومع ايغريك كيتنطق اس. نعاودو سي اي سي او سي ايغريك كيتنطق اس. باغ اكزومبل سينما. سي. سيني كتنطق لينا اس. ولكن ملي تيكون عندنا سي مع او والسي مع ا والسي مع او كيتنطق كا. باغ اكزومبل ولا ملي كيكون عندنا السي تابعو واحد الكونسون، كونسون كيتنطق ك. بحال كلو هو المسمار. كلو. شوكولا هادي كلشي غيعرفها الشكلاط. شوكولا. كوير. لو كوير هو الكوير. كوير كاينه عندنا او كوير، ولكن كون كانت عندنا سي اي غادي تقرا سيغ. كوير. مفهوم؟ نعاود سي مع او والسي مع ا والسي مع او كتقرا كتنطق كا. ومني كيكون عندنا السي تابعو كونسون بحال ال بحال سوكر كتنطق، حيت تابعها اغ كتنطق كتنطق لينا ك. دابا ننتقلوا لا لتر جي ماشي جي. مني تيكون عندنا جي مع ا ومع او ومع او كتقرا كيتنطق ج. بحال كاراج هو الكراج. كاراج. غوم ميمحات. غوم. فيغور هو الوجه. فيغور. ولكن ملي كتكون عندنا الجي مع او ومع اي ومع ايغريك كتنطق لينا جي مع او ومع اي ومع ايغريك كتنطق جي. باغ اكزومبل ايبونج. هي ديك البونجه باش كنمسحو. فراجيل هو شي حاجه هشه دغيا كتهرس. جيمناستيك هو الجيمباز. دابا ننتقلوا للجي ان. جي ملي كتبعها ان ما كتنطقش لينا لا جي لا ك، ما كتنطقش، كتعطينا حرف نيه. باغ اكزومبل كومباني هي القريه. مونطاني هو الجبل. مونطاني يعني هذيك الجي ما كتنطقش، صافي كتحيد كتولي ي. دابا ننتقلوا لاي مع دو زيل و اي ال و او اي ال كتنطق لينا الاولى اي، الثانيه اي، الثالثه اوي. عندنا في الاولى في، ما كنقولوش فيل، كنقولوا في.
في. والثانيه كنقولوا travail. travail هو العمل. soleil. soleil هي الشمس. soleil. soleil. دابا ننتقلوا كيفاش نقراو لا لتر اس. لا لتر اس مني تتبدا به الكلمه تيتنطق اس مني تيكون في وسط الكلمه، ولكن كيأطروه واحد دو فوايل. دوك الحركات لي فوايل كما قلنا كاينه ا كاينه او كاينه او كاينه او. مني تيجي واحد من هاد لي لتر من هاد لي فوايل مني كيأطروا لينا لا لتر اس، مني هو تيجي في الوسط وتيتبعوا بحال هنا عندنا شيز. شيز السابق سابقه اي وتابع وفي لافان ديالو او، يعني غنطقوها شيز كتنطق زيد كتنطق زيد. ولكن الا كان عندنا في الوسط تاع الكلمه ولكن مدوبل على جوج مرات كيتنطق اس بحال كنشددوه كيتنطق اس. علاش؟ حيت هو دوبل. ولكن كوني كان بوحدو و مأطرينو دو فوايل غيتقرا زيد، ولكن ملي تيكون دوبل تيتقرا اس. بحال الاول المثال الاول كيكون شيز، ولكن المثال الثاني حيت هو دوبل كتقرا س. غروس غليظ. غروس غروس. وفاش تيكون عندنا في اخر الكلمه ولكن تيكون مع الماسكولين تيكون مع المذكر. ملي تيكون مع الكلمه تتكون مذكر ما تيتقراش. بحال غرو عندنا الفيمينين ديالو غروس، ولكن في الماسكولين ديالو في المذكر ديالو غرو ما كتنطقش لينا اس. وفي الجمع في الكلمات اللي بحال دابا عندنا الطوماط. طوماط في الجمع ديالها كنزيدو اس ولكن ما تتقراش، غير تدل لينا بان هذيك الكلمه راه كاينه في الجمع. وننتقلوا دابا لا لتر تي. تي مع اي. تي مع اي كيعطينا سي كيتنطق سي. بحال اكروبا سي ما كنقولوش اكروباتي كنقولوا كاينه اي كاينه تي تبعها اي كتقرا سي. اكروبا سي. وفاش كتكون عندنا عاوتاني في اخر الكلام تي مع لا لتر ايون ما كنقولوش تيون كنقولوا سيون كتعطينا سيون. بحال اتونسيون. اتونسيون حيت كاينه تي اي كنقولوا اتونسيون. اتونسيون. دابا ننتقلوا لا لتر اف. بي اش مني كنكتبوا بي اش كتعطينا لا لتر اف. لا لتر اف بحال عندنا فوق وفوطو. فوطو هي الصوره تصويره. وننتقلوا بقى لينا لا لتر كيو. غالب الاحيان كنكتبوه مع او، ولكن ديك او ما كتنطقش كتبقى لتر بيت ما كيتنطقش. كنكتبوه بحال 4 كتبنا باو ولكن ما كنقراوش. واخا كيكون عندنا او مع لا لتر كي ما كتقراش كنقولوا 14 هي 14. 14 ديك كوك ولكن ملي كتكون عندنا في اخر الكلام ما كنزيدوش لهاديك او كتبقى بوحدها كنقولوا كي. ايوا هنا كيتسالى الدرس ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا. وإلا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش الاشتراك في القناه وتدعموني وتخلوا لي لايك باش نزيدو نكملوا الدروس الاخرين ان شاء الله ما يكمل العام حتى تكونوا استفدتوا معايا وتعلمتوا تقراوا اللغه الفرنسيه.